السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد سهل وبسيط لكن جميل جدا لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل أو كمان مفرش للسفرة. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. مربعنا النهاردة بنشتغل فيه بأكتر من لون. الوحدة الواحدة بيكون فيها داخل حوالي 3 ألوان، وممكن تزودي ممكن تقللي زي ما انت عاوزة، وممكن تشغلي الوحدة بلون واحد بس. مفرشنا دوت انا شغلته معاكم في فيديو سابق، لكن هو بيشبه كتير لمفرشنا النهاردة. حبيت بس يكون قدامنا الوحدتين علشان نعرف ايه وجه الشبه وايه كمان وجه الاختلاف. كتير من البنات لما بيشوفوا الصورتين ما بيعرفوش الفرق ما بينهم وبيحسوا ان هو مفرش واحد، لكن هو مش مفرش واحد او مش قطعة مربعة واحدة. كل واحدة فيهم بيكون فيها اختلاف وفيها طبعا تشابه كتير في الشكل، لكن في اختلاف في تكوين المربع نفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي نشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة 3.5 ملم. إبرتنا دي بتكون 3.75، لكن هو ده عشان نوعها كده، لكن هي ما يعادل 3.5 ملم من الإبر السيليكون أو الألومنيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون 5 سلسلة، بسيب مسافة بسيطة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. علشان اكون سلسلة بيكون عندك على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط واخرج منها 1 2 3 4 5 6. عندنا هنا طبعا عفوا لا انا مش عايزة 6، انا عايزة 5. عندنا هنا الاربع سلاسل الاخيرة بسيبهم واروح لاول غرزة اشتغلتها. بدخل في الحلقة الامامية الفرونت لوب، واضيف معايا كمان خيط البدايه من تحت كده، واسحب الخيط واخرج من تحت الحلقه دي ومن تحت الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه. خيط البدايه هو تحت السلاسل اللي هبتدي اشتغل عليه. هبتدي ارتفاع سلسلتين، هما دايما هيكونوا مجرد سلاسل ارتفاع، مش بحسبهم معايا من العدد. كل سطر برتفع سلسلتين لكن ما بحسبهمش من العدد. هبتدي اشتغل 16 غرزه عمود بلفه. الف الخيط، هدخل فراغي، هسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، بسحب الخيط وبخرج من حلقتين، يتبقوا 2 هسحب الخيط واخرج من كده. عمود 2 3، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 16 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. السطر اللي جاي بنبتدي بس في نهاية السطر الاول اقفل بمنزلقة فوق اول عمود اشتغلته كده. بقى معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. في الغرزة الاولى بدخل تحت حرف الفي، اسحب الخيط من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. السلسلتين اللي احنا بنرتفعهم ارتفاع بيسدولي الفراغ اللي بيكون دايما عندك في بداية الشغل. بيكون زي ما احنا شايفين شكل الدائرة، يعني ما فيهوش اي فراغات ونضيف كده وجميل. هبتدي ارتفع سلسلتين الارتفاع ومش بحسبهم من العدد. وفي اول فراغ ببتدي اشتغل 3 غرزة عمود بلف في نفس الفراغ. 3 دبل كروشيه. 1 2 3. سلسلتين مسافة توتشين. 1 2 1 دبل كروشيه. باخد عمود بلفة 1، لكن انا السلسلتين اللي اخدتهم هسيب تحتهم فراغ واروح للفراغ اللي بعده واشغل عمود بلفة 1. بعد العمود 2 سلسلة. 1 2، والف الخيط على الابرة. هسيب تحت السلسلتين فراغ واروح للفراغ اللي بعده اكون 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3. وبكرر سلسلتين. 1 2، هنسيب تحت فراغ ونروح نشتغل عمود بلفة 1. سلسلتين وهلف الخيط على الابرة، هسيب فراغ من تحت واروح اشتغل هنا 3 عمود بلفة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. رجعت لكم تاني. في نهاية السطر بنقفل بغرزة منزلقة فوق اول عمود اشتغلناه. في السطر الجديد بنبتدي بقى الاختلاف. يعني انا هنا في المربع دوت هو بداية السطرين الاولانيين هم واحد. اشتغلت 16 عمود، هنا بردك 16 عمود. اشتغلنا السطر التاني. اول حاجة ابتديناها كانت 3 عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين 3 عمود، وهكذا بكرر ده لغاية نهاية السطر. نفس اللي انا اشتغلته هنا. هنا هنشوف بقى بنشتغل في السطر اللي جاي. طبعا هيكون في اختلاف عن السطر الثالث بالنسبة للمربع المقابل لينا التاني ده. سلسلتين، وهقول لكم الاختلاف بعد ما نخلص السطر ان شاء الله عشان ما تتلخبطوش معايا. اول عمود انا عندي هنا 3. اول عمود بشتغل عليه عمود، واخر عمود بشتغل عليه عمود. العمود اللي في المنتصف بشتغل عليه الزاوية بتاعتي.
الزاوية بتكون مكونة من عمودين سلسلتين عمودين. يبقى كده عمود، هنا بقى دي المنتصف بشتغل فيه 2 عمود، 1 في نفس الفراغ، 2 سلسلة، 1 2 وكمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود بلفة، 1 2. العمود الأخير فوقيه عمود واحد بس، ودايما هيكون عندنا فوق كل عمود بقى في السطر اللي جاي فوق كل عمود عمود. أما السلسلتين فبيكون دايما فوقيهم 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة. هاخد فوق السلسلتين سلسلتين، 1 2، وفوق العمود هشتغل عمود بلفة زيه، 2 سلسلة فوق ال2 سلسلة. نكرر اللي عملناه هنا هو اللي بعمله هنا. اول عمود فوقيه عمود واحد بس بلفة. العمود اللي في المنتصف زاوية مكونة من عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ، 2 1 2 كمان مرة، 1 2. والعمود الاخير بيكون فوقيه عمود بلفة واحد. كده خلاص. بصوا احنا طبعا كان اتكون المربع معانا، لكن مع وجود سلاسل الزاوية بتدينا طبعا شكل الزاوية اكتر. 1 2 سلسلة فوق العمود عمود، 1 2 سلسلة، وبعد كده بروح اكرر على ال3 عمود اللي انا عملته في الزاوية دي وفي الزاوية دي، وبكرر لغاية ما اوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين كده خلاص ختمنا السطر بتاعنا. طيب ايه الفرق بين السطر الثالث في المربع اللي احنا بنشغله والمربع اللي شغلناه قبل كده؟ السطر الثالث اللي هو عندي اهو، اول عمود اشتغلت فوقيه عمود، تاني عمود اشتغلت فوقيه، هنا لما وصلت للسطر هنا اشتغلت 5 عمود بلفة، ما اشتغلتش سلاسل ولا يعني. بصوا هنا اشتغلنا 4 عمود وما بينهم سلسلتين، هنا ما كانش عندي سلاسل، اشتغلت بدال السلسلتين عمود في المنتصف. تمام يا بنات؟ يعني هنا عندنا الفرق في المكان اللي في المنتصف هنا. اما كل المربع بتاعنا هتبصوا تلاقوا ان المربع كله طبق الاصل. طبعا لاول وهله لو شفتي الصورتين هتحس ان هما مفرش واحد او مربع واحد، على العكس ان كل واحد فيهم معمول بطريقه فيها اختلاف عن التاني. طيب زي ما احنا شايفين احنا قلنا ان الاختلاف معانا بيكون في مكان الزوايا، ان انا عندي هنا بدل ما بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود في الزاوية زي المربع ده، لا باجي في العمود اللي في المنتصف في كل مجموعة طبعا بتقابلني مع تزايد حجم او عدد الغرز، برضك في العمود اللي في المنتصف بشتغل 5. تمام؟ ده بالنسبة للمربع التاني، انا بس حبيت احطه قدامكم عشان تشوفوا الفرق بينه وبين المربع اللي بنشرحه مع بعض النهاردة، علشان في بنات كتير ما بيلاحظوش الفروق وبيفتكروا ان نفس الفكرة او نفس الفيديو احنا مكررينه تاني. لا، مش متكرر ولا حاجة، كل فكرة بتكون جديدة لكن مختلفة عن التانية، ممكن تكون فيها تشابه وتشابه يعني شديد جدا لكن مش نفس الفكرة. نبتدي نروح لأول عمود اشتغلناه وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. هبتدي بقى اكرر السطر اللي فات، 1 2 سلسلة. هنا انا هبتدي اشتغل على كل عمود يقابلني. انا طبعا اول عمود اشتغلت فوقيه عمود تحت، وبعد كده الاخيرة اشتغلت فوقيه عمود، واللي في المنتصف اشتغلت فوقيه الزاوية. هنا انا عندي زاوية مش عندي اعمدة اشتغل عليها، فبالتالي كل عمود هيقابلني من الاعمدة اليمين واليسار بشتغل عليها عمود زيها. اما في الزاوية فبيكون عندي 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلف. كده 1 2، كل 3 سطور بتغيري اللون للون جديد. 3، وممكن طبعا كل سطرين وممكن كل سطر زي ما انت حابه. وصلت لسلاسل الزاوية بشتغل فيها 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة، 1 2 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2. نرجع تاني فوق الأعمدة أعمدة زيها، 1 عمود فوق عمود 2 3. يبقى احنا عرفنا الزاوية، وهتبقى هي نفس طريقة الزاوية بتتكرر. ان في السطر اللي جاي هبتدي اشتغل كام عمود بقى على الأعمدة؟ 1 2 3 4 5، ومن هنا هشتغل 5. في الزاوية بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. وطبعا الزيادة بتيجي من ايه؟ بتيجي من انك بتاخدي لكل مجموعة عمودين من الزاوية، من هنا بيجوا دول
للمجموعة دي، والعمودين دول بيروحوا للمجموعة اللي على اليسار. فوق السلسلتين والعمود والسلسلتين هما ما بيتغيروش، سلسلتين فوق سلسلتين، عمود فوق العمود، سلسلتين فوق السلسلتين. تمام. وابتدي اكرر بقى على الزاوية دي اللي انا اشتغلته هنا، وبكرر الجوانب المربع كلها بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هرجع لكم تاني نبتدي نغير اللون الجديد ونشتغل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بصوا بقى الاختلاف بدأ يوضح ويبان معانا. شكل الاختلاف مش كتير هيلاحظوا، لكن طبعا احنا لو احترفنا الشغل شوية هنبص نلاقي ان احنا في حاجات كتير حتى لو دقيقة بتاخدي بالك منها من اي صورة بتشوفيها او بتلاحظيها. بنبتدي ندخل فوق اول فراغ بنقفل بغرزة منزلقة، في نفس الفراغ هبتدي اغير للون الجديد، بجيب الخيط الجديد بسيب منه مسافة بسيطة قوي، مش عايزين مسافة كبيرة عشان نخفيها معانا واحنا شغالين. اذا هتشتغلي بإبرة التنظيف فبتسيبي منها 10 او 15 سنتي، وبعد كده بتقص الخيط، وبإبرة التنظيف بتبتدي ايه تلضمي وتنضفي داخل الشغل في الخلف. ببتدي اسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة زي ما احنا شايفين. الخيط التاني بسيبه وبسيب منه 10 سنتي في النهاية، وبإبرة التنظيف بنضفه. اما خيط البداية دوت ببتدي بقى ارتفع سلسلتين وباخده معايا ظهر حرف الفي زي ما احنا شايفين. احنا هنا عندنا كام عمود؟ 1 2 3 4 5. هشتغل فوق الخمسة 5 زيهم بالظبط. الفكرة سهلة وبسيطة وواضحة جدا كده. 1 2 3 4 و5. طيب وصلت تاني للزاوية. احنا اتفقنا مع بعض ان على حسب عدد السطور اللي انت محتاجاه، ان شاء الله حتى تشتغلي 1000 سطر، لما بتوصلي للسلسلتين بتشتغلي فوقيهم 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 عمود، وابتدي اشتغل فوق كل عمود عمود يقابلني لغاية ما بوصل الى السلاسل كده. 1 2 3 4 و5. وصلنا لمنطقة السلاسل، بتفضل ثابتة لغاية اخر المفرش اللي انت بتشغليه. 1 2 سلسلة فوق الاتنين سلسلة، وعمود فوق العمود، وسلسلتين تاني فوق السلسلتين. وبكرر بقى على الجوانب كلها بنفس الطريقة، ان انا بشتغل على كل عمود يقابلني ايا كان بقى العدد اللي بتشتغليه. وفوق الزاوية اللي فيها سلسلتين بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، وفوق الأعمدة أعمدة. المكان الثابت عندي هو سلسلتين فوق سلسلتين، عمود فوق العمود، سلسلتين فوق السلسلتين. اللي مش ثابت معايا هو عدد الأعمدة في كل سطر. تمام. لان في كل سطر بتبتدي تزودي في كل زاوية عمودين للجهة اليمين وعمودين لجهة اليسار، فبالتالي بيزيد معاكي العدد. بنشتغل حوالي 10 سطور بنفس طريقتنا، ان كل طبعا لون بنشتغله ب3 سطور. يعني هنا ده سطر بشتغل بعد منه كمان سطرين، وبضيف لون تالت بشتغل بيه 3 سطور كمان، وهكذا. اذا حابة تشتغلي كل سطرين بلون مفيش اي مشكلة. طريقة التشبيك بتكون باستخدام غرزة المنزلقة او باستخدام غرزة الحشو او الخيط والإبرة، او كمان ممكن نشتغل بطريقة الجراني. والثلاث طرق او الاربع طرق موجودين عندنا، بالاضافة ل 12 طريقة للتشبيك موجودين عندنا في القناة. للي يحب يراجعهم اتمنى ان هم ينولوا اعجابكم. بكده بكون وصلت لنهاية فكرتي النهاردة، ووضحت الفرق بين الوحدتين زي ما احنا شفنا. حتى لو فرق بسيط يستحق فعلا ان احنا نقف وقفة، ان احنا طبعا ان احنا نحاول نشرح الوحدتين او نوضح الفرق ما بينهم. اتمنى فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.